يسارع لهم بالخيرات بل لا يشعرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نذيرا للبشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نزاعة للشباب. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ملك الناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. بسم الله الرحمن الرحيم. نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. بسم الله الرحمن الرحيم. هيهات هيهات لما توعدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم وشددنا أسركم وإذا شئنا بدلنا أمثالكم تبديلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك ذكرهم بالحق إنهم فتية آمنوا